نسأل كل المتابعين يعني فن كونتيست متواجدين في عرض عفرتة للمخرج يوسف مرت. أهلا بك يوسف. اهلا وسهلا، مرحبا بك ومرحبا بكل مشاهدينا ومستمعينا. دونك شكر ليك انك تكون متواجد معنا وعلى الركح بعد عرض مسرحي في ايام قرطاج المسرحيه. نحن ايماننا مطلق انه الفعل المسرحي فعل حي. الفعل المسرحي ما يكون فعل حي كل كان كي يتقاسم الاشياء مع المشاهدين لانه فعل الان وهنا. دونك ايماننا انه الفعل المسرحي هو فعل حي ولكن فعل يشدو وينشد الحب، لأنه لا يمكن الحديث على المسرح خارج نطاق الحب. هذا الحب وهذا الالتزام هما الزوز محاور الكبرى اللي تبنات عليه مسرحية العفرتة. إلى أي مدى يمكن أن نوجد فعل مسرحي ونوجد فن ملتزم يدافع على الذوات الإنسانية. دونك العفرتة هي مقاربة جمالية كتبناها بالحس بالنفس بالغمزة باللمسة بالهمسة. حفرنا فيها في تاريخ السياسي للبلاد، لأنه كي نحكيو على الأغنية الملتزمة نحن مجبرون بالخوض في المسار التاريخي لهالفرق من خلال تاريخهم، من خلال انتماءاتهم للجبهة اليسارية بشكل كبير، لأنه الفرق الملتزمة كانت منضوية ديما تحت الأحزاب اليسارية وتحت الاتحاد العام التونسي للشغل. دونك وكانت في صراع حقيقي مع الأنظمة القائمة. دونك حاولنا أن نذكر الناس أنه ثم ناس توجعت، ثم ناس كلات الخبط رجرة الكلمة، خاطر الكلمة مش سهل أنك تقول كلمة وتوجع، مش سهل أنك تقول كلمة تشبه لك، مش سهل أنك تقول كلمة تحكي على اللي تعاني ونساتهم الأغاني، مش سهل أنك تحلم. دونك حاولنا نقدموا الرد الاعتبار أو هالتكريم لهالفرق من خلال فرقة نموذجية مثالية فيها كل الفرق الموسيقية التونسية والعالمية وشخصيات عالمية صاحبة أفكار إنسانية. دونك العفرتة هي محاولة منا أنه الحفر في الذات الإنسانية برشا رغبة وبرشا محبة وبرشا وجيعة، لأنه الوجع هو المحرك الأساسي لكل فعل. دونك دمنا ودمتم معنا وبارك الله فيك على هالمتابعة، وشكرا صديقي الغالي. مرحبا بك وبالتوفيق في يوسف مرت. كل الشكر. ربي يخليك.